يخدم من الصباح المغرب مالو. من الصباح حتى الليل. وبغيتو يجيب معاه العلافه ديالو ولا على حسابكم؟ 12 ساعة، 12 ساعة، 6000 ريال. في العشية تلقوه يمشي في حاله ولا تربطوه تما؟ البال على قلبه. وهاد هرقاويت اللي هضر عليها حسن الفد وخرجوا بزاف كينتقدوه في الكومونتيرات ويقول لك حكا وما خاصوش يقول هاد الهضرة. راه التهرقاويت اللي قال راه عنده فيها الحق. علاش؟ راه حيت تسمع ما كتعنيش ان بنادم هرقاوي انه عروبي او لا. التهرقاويت كاينه في التصرفات ديال البشر وكاينه في السلوكات ديال البشر، سواء كان في المدينة ولا كان في العروبية. هذا هو المعنى الصحيح ديال التهرقاويت. وهاد خونا هذا اللي كيقول لك جي ضرب الباله على قلبك، حتى هي راه من التهرقاويت. وجاي ديال امك بحال الكسال. موجودة 15000 راه ندي معايا البني 3000 ريال. نمشي نبيع الكبال انا وما نخدمش مع الطاسيل تما. فاش كيكون الانسان واعي واخا يكون ما قاريش تكون مزيانه، ولكن فاش كيكون متخلف وما واعيش ومكلخ من الفوق كيعطيوك بحال هاد النتائج بحال هكا.